انتشر على تويتر هاشتاج كلمة في حب الوطن 89 بمناسبة قرب اليوم الوطني السعودي، وانهلت تعليقات رواد التواصل الاجتماعي، إذ غرد عبد الله السويلم قال: نستهلك يا دارنا، حنا هلك وانتي سواد عيوننا شعب وملك. كتبت جميلة الفيفي: كلمة في حب الوطن 89، يا رب في ودائعك بلادي وأهلها. أما حساب العطاوي كتب بيت شعر أكثر من رائع وقال: حب الوطن إحساس يملأ حشايا وانا بدون في الأمم غير محسوب. أما حساب ابتسامة قام بنشر فيديو طريف جدا وعلق: حماس طفل باليوم الوطني.